السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الواسطة والشفاعة. إخوة الإيمان، حسن اللقاء والكلام الطيب ومشاركة الأخ لأخيه في السراء ومواساته في الضراء، كل أولئك من كريم الخصال وحميد الشيم. لا ينبغي لمسلم أن يقلل من شأنه أو يحتقر. قال صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، الناس لحمة يحتاج بعضهم إلى بعض،
لا يستغنون عن المساعد والمضافر، وربما احتاج شخص إلى آخر والمحتاج إليه أقل من المحتاج، كاستعانة السلطان بجنده والمزارع بعماله، فليس من هذا بد ولا لأحد عنه غنى. وأعظم المعروف ما ترك أثراً طيباً في نفس تذكره فتشكره. وإذا كان انبساط الوجه للأخ يعتبره الإسلام معروفاً، فكيف إذا كان هناك تفريج كربة أو بسط اليد إليه بالإنفاق؟ فقد قال صلى الله عليه وسلم: من فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستر الله عليه في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم في صحيح. فينبغي للمسلم نصيحة إخوانهم المسلمين لتفريج كرباتهم وكشف همومهم وغمومهم. وهناك فضل للشفاعة الحسنة، فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: إذا أتى طالب حاجة إلى النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على جلسائه فقال: اشفعوا تؤجروا، وليقضي الله على لسان نبيه ما أحب. رواه مسلم في صحيح. وقد ثبت عن الصحابة أنهم إذا ضاق بهم ضائقة أتوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلبون منه الشفاعة. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه توفي أبوه وكان عليه دين ليهودي 30 وسقا، فاستنظر جابر اليهودي أن ينظره إلى مدة، فأبى اليهودي، فأتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشفع له عند هذا اليهودي، فذهب النبي صلى الله عليه وسلم إليه فكلمه، فأبى اليهودي أن ينظر. وقد ثبت عن كعب بن مالك رضي الله عنه أنه تقاضى كعب بن حدرد، كان دينا له فأبى، فتخاصمت، فارتفعت أصواتهما في المسجد، والنبي صلى الله عليه وسلم في بيته فسمع أصواتهما، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا كعب، فقال: لبيك يا رسول الله. فقال: ضع من دينك هذا، وأشار إلى الشطر، فقال: قد فعلت يا رسول الله. فقال للآخر: قم فاقضه الآن. وبعض الناس ينفر من الشفاعة لئلا ترد شفاعته، ويخاف من خيبة وندامة وحسرة، ولكن هذا لا يضره، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد ردت شفاعته عند هذا اليهودي وعند بريرة ومغيث، حيث كان مغيث عبدا وبريرة ترفضه أن يكون زوجا له. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لعمه عباس: ألا تعجب من حب
مغيث لبريرة وبغض بريرة لمغيث. فقال صلى الله عليه وسلم لبريرة: لو راجعتيه. فقالت: يا رسول الله أتأمرني؟ قالت: لا. قال: لا، ولكني أشفع. قالت: لا حاجة لي فيه. فردت شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يعاتب أحدا ولم يندم ولم يخسر. فإن الله عز وجل يقول: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. فليكن عندنا النظر إلى الأجر ولا ننظر إلى قبول الشفاعة أو عدمها. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وتحرم الشفاعة والواسطة إذا كان هناك إبعاد لصاحب حق عن حقه. مثال ذلك أن يقبل صاحب الشفاعة والواسطة ويبعد صاحب الدرجات العليا وأصحاب الخبرة، فلا يكون هذا على حساب الآخرين. وما أجمل شفاعة يكون لإيصال الحق إلى صاحبه، فإن هذا هو المطلوب، وهذا هو ما أمر الله به عز وجل: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من اقتطع مال امرئ مسلم بغير حق لقي الله وهو عليه غضبان. رواه مسلم في صحيحه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين، فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مليئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين
أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.